السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصليا أما بعد، يسرنا ويسعدنا أن هذه الحفلة المباركة الميمونة الثقافية الخطابية الاجتماعية بمناسبة قدوم الشخصية العبقرية العارف بالله حامل الصلاح والتقوى والزهد والورع والرئيس العام لأهمية أحوال الشخصية الاجتماعية فضيلة الشيخ خالد سيف الله رحمن هو يشرف حفلتنا في أسرع وقت بقدومه الميمون، ويقدم الخطبة البليغة الفصيحة التي تحمل في بطنها المعاني والمعلومات الكثيرة والمبادئ الجديدة. فبهذه المناسبة السارة نحن نود أن نستفيضه بكل كلمة من المعاني، لذلك سنطبخ طعاما لذيذا شهيا معروفا بالبرياني الحيدرابادي، ويطبخه طباخ ماهر اسمه أسلم، هو معروف ومشهور جدا في دولة الهند في طبخ الأرز مع اللحم المعروف بالحيدرابادي. أيها الأصدقاء، هيا نذهب إلى الطباخ. نعم. على رسمك على رسمك. نعم. السلام عليكم ورحمة الله. إلى أين وصلت؟ بأي دقيقة أنت تتشرف؟ ب5 دقائق. نعم حسنا. تفضل. هيا نذهب إلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك؟ الحمد لله نعمه وتتم الصالحات، وأنت؟ نعم نحن على أحسن حال وأرغب بال. ما جاء بك إلي؟ نعم، كما تعرف معرفة تامة أن فضيلة الشيخ خالد سيف الله رحمن هو يتشرف إلى هذه الحفلة، لذلك نحن نريد أن تطبخ الطعام اللذيذ الشهي المعروف بالبرياني الحيدرابادي. ما شاء الله، أنا منتظر لكي أطبخ البرياني الحيدرابادي مشهور والمعروف. ما الأشياء التي تحتاج إليها في طبخ هذا الشيء؟ نعم. لحم سجل. لحم الغنم والبصل. انتظر دقيقة. لحم الغنم. نعم. والبصل. نعم. طماطم. نعم. لبن. نعم. والملح. نعم. والفلفل. نعم. فاذهبوا إلى السوق واحضروا بهذه الأشياء فاجلين. نعم. يا طلاب، أسرعوا ولا تتجنجوا كالبنات. نعم. هيا نذهب إلى السوق. توابل. عجلوا. توابل. عجلوا. لدي كل شيء موجود. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ماذا تريد؟ أريد الفلفل واللحم والبطاطس ولحم الغنم والبصل. هل لديك كل شيء موجود؟ كل شيء موجود لدي. أريد 2 كيلو بصل و 5 كيلو لحم و 4 كيلو فلفل. كيف الأسعار؟ مبلغ الإجمال فقط 500 روبيا. 500 روبيا، هذه غالية جدا. إن الأسعار تفوق في السماء. عليك أن ترخص في الثمن. اصبر. ما سمعت قبل هذا؟ لكن يا شيخ هذه غالية جدا، عليك أن ترخص في الثمن. بكم تريد؟ إن تؤتيني كل الأشياء ب300 روبيا فأخذه، وإلا فلا. مهلا. هل عندك موجود فلفل؟ لدي فون بي موجود. نعم. انظر إليها. جوزي خير وبورك فيه. نعم.
جزاك الله. انتظر دقيقة، انتظر دقيقة. هل موجود كل شيء؟ نعم. نعم، السلام عليكم. قد وصلت. نحن نذهب للاستقبال. على رسلك، على رسلك. هيا نذهب الضيوف. تتشرفوا. نعم. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياك الله وحياك الله وجعل الجنة مثواك. أهلا وسهلا، مرحبا بك في هذه الحفلة المباركة. بشرني عن حالك، أنت بخير وتشرف. تفضل. الشكر بحمد الله تعالى أنا على أحسن حال. كيف كان سفرك يا سيدي؟ نعم، كان سفري جميل جدا لأنني سافرت إلى هذه المدينة بالطيارة بحمد الله. كان السفر سهلا وميسورا جدا. هل واجهت أي مشكلة أثناء السفر؟ بحمد الله ما واجهت أي مشكلة لأنني سافرت بطيارة. المرتجى من فضيلتك أن تتناول الطعام قبل الخطبة، لأن آثار السفر تبدو على وجه الطاهر المبارك. نعم، كان سفري طويل جدا فبذلك أصابني الجوع فأحتاج إلى تناول الطعام. نعم. أيها الأصدقاء، هيا نذهب إلى الطباخ. ما شاء الله. أنت أعدت البرياني؟ نعم. نعم نعم، تشرف. نعم نعم، كل ما تشاء بإذن الله تعالى. كيف شعرت هذا الطعام يا شيخ؟ نعم ما شاء الله، كان الطعام لذيذا وشهيا جدا. من أطبخ هذا الطعام؟ أنت هذا ما شاء الطباخ الله. مشهور جدا في الهند. بارك الله في طبخك. جزاك الله خير. يا شيخ، كنا ننتظرك بفارغ الصبر منذ أوقات كثيرة أن تقدم إلينا نصيحة غالية سمينة قيمة طيبة مباركة، والخطبة البليغة الفصيحة العريضة حول الموضوع أحوال المسلمين في العصر الراهن. يعني في العصر الراهن إن المسلمين يواجهون مشاكل شتى. كيف نقضي حياتنا في هذه الأحوال؟ ما هي الطريقة؟ عليك أن تبين بالتفاصيل. نعم، اجلسوا. أولا أحييكم بتحية عطرة مباركة ميمونة مسنونة، فأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله الذي أوجدنا من العدم وأدر علينا شآبيب النعم وأنعم علينا نعما كثيرة لا تعد ولا تحصى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. صدق الله العلي العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أعمالكم أعمالكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها الحاضرون الكرام، إنكم على علم جم. إن أوضاع المسلمين تزداد سوءا على سوء يوما فيوما، ولكن لم يكن لهم بعد. وإن المسلمين يواجهون مشاكل شتى في الزمن الراهن في كل ناحية من نواحي العالم. رغم ذلك إنهم يؤمنون بالله وبرسول الله. فما هو السبب الرئيس لمواجهة المسلمين إلى هذه المشاكل؟ حينما نفكر فنجد أنفسنا أننا قد تركنا العمل بأحكام الله وبسنة رسول الله. فعلينا أن نعمل بأحكام الله تبارك وتعالى ونواظب على سنة رسول الله، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو تركتم سنتي والكتاب فيسلط عليكم حاكم لا يسمع دعاءكم ولا يستجيب دعاءكم. فبذلك علينا أن نواظب على سنة رسول الله. وله سبب آخر، لأن المسلمين يتنازعون فيما بينهم ولا ينصرون ولا يعاونون فيما بينهم، فهذا هو السبب الرئيس. فبذلك علينا أن نعمل بهذه الأقوال
أخيرا أدعو الله أن يوفقنا للأعمال الصالحة. أكتفي بهذه الكلمات. ما شاء الله. إننا قد سمعنا خطبة وجيزة قيمة من لسان فضيلة الشيخ خالد سيف الله رحماني. ما شاء الله هذا الشيخ أخبرنا لماذا المسلمون قلقون جدا في العصر الراهن، وبين السبب الرئيس. خلاصة خطبة هذا الشيخ علينا أن نتحلى بالأخلاق الفاضلة والصفات الحميدة التي كانت متوفرة في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، ونتخلى عن الخصائل المذمومة والعادات السيئة، فإن شاء الله تبارك وتعالى نحن ننجح في شتى مجالات الحياة البشرية. أكتفي بهذه الكلمات. نعم.